أكبر. معركة الثأر لشهداء النهر، لواء التوحيد، اشترك مع جبهة النصرة، جبهة تحرير سوريا. ارجع بتقول قول كتيبة الشهيد عبد الله الكرس كمان. اسمه؟ أماني صوتك ابن عمي. تمام صوتك. الشهيد عبد الله الكرس. احنا لازم هلا نكون قدام يا شباب، عندنا هون. يلا.